عسلامة صديقات وأصدقاء iDebate، تبعتوا معنا في الأسابيع الماضية مشوار برنامج iDebate for Engagement. أكثر من 180 مشارك ومشاركة من 6 جهات تونسية مختلفة، شباب جندوبة، سوسة، منوبة، زغوان، نابل وتونس، اللي تتراوح أعمارهم بين 15 و 25 سنة، آمنوا بفكرة iDebate for Engagement وخاضوا معانا دورات تدريبية مختلفة في فن المناظرة، واليوم ولاو قادرين على الحوار، النقد والتحليل بكل ثقة. التحضيرات هذه هزتنا لمسابقات جهوية مع 6 شركاء محليين، ومع كل ولاية طرحنا مواضيع الهجرة، التعليم وغيره من المسائل اللي تهم الشأن العام، والشباب ناقشوا، حلوا، دحضوا ودافعوا على أفكارهم وحججهم. الثنية مازالت موفاتش، وبعد المسابقات الجهوية المشاركين اليوم خاضوا المسابقة الوطنية اللي تجسد أهداف تخلقت من أجلها iDebate for Engagement. وكما قال سقراط: تكلم حتى أراك. احنا نقول لكم iDebate for Engagement، مع بعضنا نخلق التغيير.